السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في درس جديد على قناة مدام لمياء. عرفت راسي غيبت عليكم بزاف المهم دغنيغمون كانوا الاعمال خاصه بالدراري الصغار، لان كان عندنا مناسبات ديال العيد الكبير وديال رمضان وديال فكنا كنبغيو اننا نخدموا لوليداتنا، لذلك كان الاهتمام كله على الخدمه ديال حيت الدراري الصغار رمضان شي حاجه بحال هكذا. مي ان شاء الله غادي نرجعوا للهدف ديالنا والهدف ديال القناه اللي النهار الاول حلينا عليه، اللي هو الخدمه ديال الصباغه على التاب ولا الصباغه على الزجاج. شحال هادي ما خدمت لكمش الصباغه على الزجاج، ولذلك ان شاء الله قررت انني نديرو واحد الدوره ديال الصباغه على الزجاج، نديرو فيها اعمال مختلفه ومتنوعه. نتمنى انها تنال الاعجاب ديالكم. غادي نبداو ان شاء الله العمل ديال اليوم اللي هو غيكون صباغه على الزجاج. بحال اللي كتشوفوا قدامي زاجه، هذه زاجه عندي العلو ديالها فيها 5. تقدروا تستعملوا الزاج ديال 4 والله ما عقلت هادي واش 5 ولا 6. توت فاسون هذه زاجه كبيره كانت عندي في الواجهه ديال المحل ديالي، الفيترينا ديال المحل. ومنين كنت درت لوبيراسيون وسديت الحانوت بقات لي داك الكادر وداك الزاجه كبيره ما عندي فين نديرها، فديتها فصلت بابها كامله تفاصل. وداكشي كنبشركم انكم مازال ان شاء الله غادي تشوفوا معايا تفاصل اشكال مختلفه. هذه الاول ديالهم ان شاء الله، فما تمشيو فين خليكم معايا. والناس كيشوفوا لاشين ديالي اول مره مرحبا بكم، شرفتوني بزياره ديالكم للقناه ديالي. فما تنساوش انكم ديروا اشتراك للقناه وتفعلوا زر الجرس باش دائما يوصلكم الجديد، يوصلكم الاشعارات. وما تنساوش تخليو لنا واحد اللايك وواحد كومونتير ما فيها باس. فمباشره ان شاء الله غادي ندوزو للعمل ديال اليوم. غتسمعوا الصداع بزاف ديال الطيور، كورونا وكوتش فواحد القنت كينقروا، ولادهم فواحد القنت كينقروا ولا عندي تبرزيت في الدار. على العموم بحال اللي كتشوفوا اول حاجه خديت واحد 2 ورقات. انا دائما تنقول لكم انا الرشمات كنخرجهم في الدار، ما كنحتاج انني نمشي لا للطباعه ولا حتى شي حاجه. خرجت معكم شحال من مره وريتكم كيفاش كنكبر. اليوم ان شاء الله غادي نكبر واحد الرشمه على حساب هاد الزاجه ديالي. الزاجه ديالكم خاصها ضروري تكون نظيفه مغسوله نقيه وناشفه تماما ونهائيا ما فيهاش الشوائب. تكونوا متاكدين ان ما فيهاش الشوائب عاد كنخدموا عليها. بالنسبه للرشمه ديالي انا هنايا لقيت واحد 2 ورقات باش يعطيوني الحجم ديال الزاجه ديالي، وحطيت الزاجه ديالي بهذه الطريقه، يعني من هنا ومن هنا كامله، وغادي نرسمها فوالا كومسا. غادي نعرف الرشمه ديالي في البيسي حتى شحال خاصني نكبرها، لان انا غادي نكبرها في البيسي ديالي على الحجم ديال الورقه. فوالا غادي نحيد هاد الزاجه دابا، لان انا مازال يلا غادي ناخذ الرشمه ديالي هي هذه. غادي نمشي نجيب المقص، غادي نقطعها، اولا ما بغيتوش تقطعوها بغيتو تخلوها هكا ماشي مشكل، كيبقى الاختيار ديالكم. وغادي ناخذ الرشمه ديالي في البيسي، غادي نحط الورقه فوق البيسي، وغادي نبقى نكبر حتى نجيب الرشمه ديالي مع الحد ديال الكونتور اللي عندي هنايا، ونرجعوا ان شاء الله باش نشوفوا التفاصيل. فوالا البنات، ها هي الورقه ديالي. انا ظلمت البيت باش تبان لي الرشمه في البيسي. ملي كندير لها هكذا راه كتبقى تبان ليا، ولكن دابا حيت بديت الفلاش ديال التليفون ما غادي تبان ليش. انا نحاول نحيد الفلاش بحال اللي كتشوفوا الشراب ديالي. هادشي انا باش كنسكر بشوابس. جادور هذا المراد دائما حدايا. ها هي عندك تصاوبكم شي اشاره ولا شي حاجه، راه كنقول لكم انا كنبارطاجي معكم كلشي وصافي. نحاول انني نحيد الفلاش. فوالا شتيو ملي حيدت الفلاش كيفاش كتبان ليا الرشمه واضحه في البيسي ديالي. فعندي التراساج ديال شوف هنا حيت ما قطعتش الورقه ما غاديش يبان لكم التراساج، مي هنا غنحط يعني تقريبا النصف ديال الورقه ديالي ديال الدائره ديالي خصو يكون قد الرشمه اللي لتحت. غنجي لهنا لهاد لاباغ هادي اللي لتحت هنايا كنكبرو كنصغرو فيها
هنا غادي نصغر واحد شويه، غنصغر نجرها شويه الجنب. فوالا وغنشوف الحجم ديالي، ها هو نيشان، هذا هو الحجم انا اللي بغيت. لذلك الحاجه شنو غندير دابا؟ غادي ناخذ القلم ديالي وغادي نتبع الرسمه وغناخذها كلها في الورقه ديالي ونرجعوا ان شاء الله مباشره. فوالا البنات، ها هي بعد ما خدينا الرشمه ديالنا، ها هي بحال كتشوفوا، ها هي. نتمنى انها تكون واضحه. المهم بالنسبه لي انا راها واضحه جدا، يعني رسمها بالقلم نتمنى تكون واضحه في الكاميرا. غادي ندوزو للمرحله الثانيه، هي البدايه ديال الصباغه. اشنو غنستعمل ان شاء الله في هذا العمل؟ غادي نستعمل فيه الكونتور، هذا لو سيرن، هذا عندي ترانسبارون فيه دي بايات لي خفافين فوق ترانسبارونس، يعني ما فيش لا كولور. تقدروا تستعملوا ذهبي، تقدروا تستعملوا ارجونتي، عندي في دي مارك مختلفين. هادو كلهم دي كونتور، ولكن هادو شي ارجونتي شي ذهبي كاين الكحل، مي انا جو بريفير هنا غنخدم بالترانسبارون في الوريضات. هاد الوريضات غنخدمهم بالترانسبارون باش نديرو فيهم لي كولور. وهاد الخطيطات هادو اللي غيكونوا عندي هنا غادي نخدمهم بالفاشيون. انا اختاريت نخدم فاشيون ذهبي، تقدروا ارجونتي، حمر، اي كولور عجباتكم تكون فيها لي بايات باش كيجيو زوينين. تقدروا تخدموا بليزيور مارك، شوفوا لا مارك اللي متوفره عندكم غتخدموا بها. غادي نحتاجوا ان شاء الله الصباغه. عندي صباغه ديال الزاج، صباغه خاصه بالزاج، هذه سميتها كريستال. هذه صباغه ديال الديكور، يعني داكشي اللي ما تيطيبش، الحاجه اللي ما كناكلوش فيها، يعني ما خصهاش يكون عندها كونتاكت مع الماكله، لانها ماشي ابازدو، لانها يعني باش غادي نمسحوها غنمسحوها بالدوليو اولا بليسانس، يعني ماشي ابازدو. سينو الا يعني انا كنجيب لكم الحاجه اللي سهله. اما الا بغيت نقدر نخدم بالصباغه فيتريا اولا سيراميكا اللي كنت فايته بارطاجيتها معكم. ما عرفتش فين هي فيتريا عندي، نشوفها نجبدها لكم تشوفوها حتى هي. عندي وحده حوينه ما نعرفش لكم قوه الصبايغ وقوه الانواع تيحمقوا صراحه. ها هي فيتريا، وكاينه فيتراي، هادو كلهم فيتريا. هادي فيتراي، هانتوما البنات باش تشوفوا الفرق. هذه سميتها سيراميكا، هذه كتصلح للزاج السيراميك، يعني كنخدموا على طباس البوي ديال السيراميك ماشي مشكل. هذه كطيب، هذه كطيب عندها درجه الحراره ديالها راهم كاتبينها فيها. نقلب لكم على الفرونسي. هي اباز دو ديال بورسلين، سيراميك، تير كويت، métal, verre, etc. résistante à la vaisselle après cuisson au four à هذه كطيب البنات على 170 درجة سلسيوس. هذه كطيب على 170 درجة سلسيوس في الفران باش كتفيكسا. هذه ضروري ما طيب باش كتفيكسا. فيتريا هي هذه، ها هي فيتريا 160، فيتريا 160
كطيب على درجه حراره 160. هي راه ديجا كاتبينها، حتى هي ابازدو، حتى هي كطيب باش كتفيكسا. في حين ان بالنسبه للعمل ديال اليوم نقدروا نخدموه بالصباغه ديال الديكور اللي هي بحال هذيك كريستال اولا فيتراي. عندي في هادو دي زومبالاج ديال الزاج، وكاينه في دي زومبالاج اللي هما بلاستيك بحال هادو سميتها فيتراي. هادو ماشي ابازدو، هادو اباز ديال ليسونس ولا دوليو ولا شي حاجه اللي كنمسحوها بهذا الشيء ديالهم. الوغ هادشي اللي غادي نحتاجو ان شاء الله. بيان سور غادي نحتاجو لي بانسو، كاع لي بانسو اللي عندكم ابيمي تقدروا تستعملوهم في الزاج. هانتوما كتشوفوا عندي دي بانسو اللي هما مفرشخين وساكن، ولكن راهم كيخدموا ليا. شوفوا هانتوما راه قصاحو كاع، شوفوا كي كارمين وساكن بالصباغه. شوفوا هذيك كاع قاصحه، ومع ذلك كنخدم بهم في الزاج. هذه باقا رطبه، هذه باقا شويه. مهم حاولوا انكم تختاروا دي بانسو بحال هكذا اللي رقاقين، واخا يكونوا ابيمي، واخا يكونوا قاصحين، واخا يكونوا كما بغاو يكونوا، غادي تخدموا بهم في الزاج. ما عندناش مشكل، لان ماشي بحال الثوب خاص البانسو يتحك مع. فوالا طولت عليكم بزاف. نبداو على بركه الله ناخذ الزاجه ديالنا. هي غنحطوها عندنا على الرشمه ديالنا. هذا ضروري ما يكونش فيها الشوائب. ثم غنبدا نطراسي. غادي ناخذ هذا لو ترونسبارون، هو الاول غادي نطراسي به الورد. كلشي كنعرفو نطراسيو وما عندناش مشكل في التراساج، لان الرشمه كنحطوها لتحت ديال لتحت الزاجه، فكتكون كتبان لينا ما عندناش مشكل فيها. فوالا نطراسي الرسم ديالنا كامل باش مطولش عليكم. هي طوالتي لينا ولا طلعته كنعتذر بزاف. كاينين بنات كيقولوا لي تطولي الهضره بزاف، ولكن كنحاول ما امكن انني نشرح لكم كافه التفاصيل، ما نخلي حتى شي حاجه، لان انا ماشي كنخاطب فقط الناس اللي يعني متقدمين في الخدمه ولا، وانما كنخاطب يعني كافه الناس اللي بغاو يخدموا، يعني سواء مبتدئين سواء متوسطين سواء متعلمين. فوالا ودائما تنخدم وكنمسح اللومبو ديالي. وحاولوا ان الخط يكون كامل ما يكونش متقطع باش ما تخرج لكمش الصباغه، لان هذا الكونتور هو اللي كيشد لينا الصباغه ديال الزاج، لان صباغه الزاج راها خفيفه وجاريه. فوالا غنستمر بنفس الطريقه حتى نسالي ونرجع معكم. فوالا البنات، هنا من بعد ما طراسيت الترونسبارون كامل غادي ندوز. بلاتي هنا نسيت واحد الورقه. غادي ندوز باش نطبق الفاشون ديالي بالذهبيه. انا اختاريت انني نخدم بالذهبيه، نتوما تقدروا تخدموا باللون اللي بغيتو. ونفس الشيء غادي ندير، غنطراسي
اوبس. حتى البنات راه كتسمعوا صوتي مروحه، يلا تروح تونيو فيك يقطروا ما شكيت عليكم. وهكا قلت والله تنوض نخدم مع البنات، انا شحال هادي ما خدمتش معاهم. فوالا غادي نستمر بنفس الطريقه حتى غنطراسي كل الخطوط، غنخلي كلشي هادشي ينشف ان شاء الله مزيان، ينشف تماما. دابا خلاص الحال سخون راه دغيا غينشف، ولكن كنحس براسي سخانتي بدات كتطلع، لذلك غادي نكملوا هاد الطراساج ان شاء الله ونكملوا الخدمه ديالنا من بعد. يعني خدموا نتوما هاد المرحله هادي في انتظار الجزء الثاني اللي غادي نبداو نطبقوا فيه الالوان. نسيت ما قلت لكمش اننا غادي نحتاجوا واحد الصباغه زيتيه يعني لاكي، ولا كولور غتكون باختياركم، يعني تقدروا تستخدموا الكحل، تقدروا تخدموا بالتوركواز، بالابيض، باي لون بغيتو ديروه في لو فون. كاينين الناس اللي عندهم مشاكل مع الفاشيون وما غيعرفوني، دابا ملي غيسمعوا كنهضر عليه غيعرفوا راسهم. ناس اسفين، ضروري ما تحداو راسكم. كنوجه كلام سهام من اسفي، هانتي شوفها سهام، والبنات كاملين المبتدئات اللي عندهم مشاكل مع الفاشيون. الفاشيون تيكون اول حاجه ملي كناخذوه نحركوه مزيان، لان بعض المرات تيكون داك الماء ديالو الفوق ولي بايط كلهم هابطين لتحت، فنحركوه مزيان. وقبل ما نخدموا به نهبطوه بحال هكذا، كيولي يخرج بوحدو بلا ما يحتاج كاع عندكم تضغطوا عليه، يعني ضغطه خفيفه جدا وراه كيبدا يخرج. ودائما الاتجاه فين غنجر لومبو يكون عندي من هنا، الاتجاه اللي غنجي عنده، ماشي انا نحط لومبو ديالي هنا ونطلع للفوق، يعني نطلع في اتجاه فين غادي نطراسي، لا دائما لهيه ونجر باش الفاشيون ملي يخرج يمشي في خط واحد. اما الا حطيت وطلعت وانا كنبرك كله غادي نخسرو، كله ما غاديش يبقى في الشكل ديالو الزوين. هاتي سيم. دابا انا غندير هذا الخط، ما غنبداش من هنا، غنجي نبدا من هنا باش دائما يكون عندي من الفوق لتحت. نتمنى يكون واضح للسهام وكامل الاخوات اللي عندهم مشكل مع الفاشيون. تو سامبلومون ملي غادي نسالي هذا المكان غنجي ندور الرشمه ديالي كلها بهذه الطريقه هكذا، وغنرجع نخدم هنا بلا ما نتعذب ونبقى دايره هكا، ونقدر نحط يدي ولا نقيس ولا شي حاجه. غندور الرشمه ديالي راها محطوطه فوق الورقه، ما غاديش نحركها وغنخدم. لاحظوا مزيان انني ما كنمشيش، دابا نطلع هكا غنجي هنا وغنهبط هذا الخط وعاد غادي نرجع
نكمل الكونطور ديالي من الجهه الاخرى. باش نشرب شويبس. شربوا البنات. ومنين نجي نبدا لومبو ديالي نحطو، هانتوما نحطو وما غنخرج، غنحطو وغنبقى نبرك بشويه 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 حتى كيبان ليا هابط هنايا، ونشوف وصل الفم عاد غنبدا نجرب باش ما يخرجليش داك الكويره في الاول. خاصو فقط شويه ديال الاصرار، شويه ديال العزيمه، شويه ديال الخدمه. يعني خذوا واحد الزاجه خاويه بالنسبه للناس اللي عندهم مشاكل. زاجه غتاخذوا فيها واحد الفاشيون، سي فري غتضيعوا واحد التوب ديال الفاشيون، ولكن غادي تتعلموا ان شاء الله. من بعد غتبقاو ديروا فقط خطوط، تمشيو خط خط خط. من بعد غتبقاو ديروا مثلثات بلا ما تقطعوا، من بعد توليو ديروا دائره بلا ما ديروا ديك الحبه، وهكذا بشويه بشويه حتى غتولفوا يديكم. انه هو راه ساهل، هو راه غير بحال الستيلو، فقط لا بريسيون ديال اليدين هي اللي خاصكم تكونوا كتحكموا فيها. شوفوا هنا غنحاول انني نكمل حتى الاخر. وندور عاوتاني ونخدم الجزء اللي بقى ليا. هنا جا صغير رقيق نعاود عليه. سمحوا لي البنات لان طولت عليكم بالهضره، ولكن راه هادشي اللي كنقولوه راه مهم وضروري. الا حسيتوا بلومبو بحال كيتخنق دائما جربوه، هزوه جربوه في الثوب. هذاك الطريف ديال الثوب اللي كنمسحوا به لومبو باش ما يخرج لكمش كبير ويعذبكم في المسيح. هو راه في الزاج ماشي مشكل كاع وكاو هبطو، تقدروا تمسحوه بالكوطون تيج سو بلاص، اولا تقدروا تخليوه حتى ينشف وتكرطوه بغازوار. يعني الخدمه هي راه كتكرر، ولكن كنحاول انني نعطيكم معلومات. كنتو مزروبين تقدروا تنشفوه بالسيشوار، ولكن الاحسن انكم تعطيوه الوقت ديالو في التنشاف، ياخذ الوقت اللي كاين فيه باش ينشف من الداخل ماشي فقط من برا. باقي عندي هنا واحد الطريف. الحمد لله انا عطيت ختامه مسك. قولي راه ختامه عطيت تروحينا معاك. كنعتذر منكم بزاف لان شي شويه الرواح قهرني، ولكن
لا حول ولا قوه الا بالله. الحمد لله. الوغ النتيجه اللي وصلنا لها هي هذه، غنخليوه تماما انه ينشف ونرجعوا ان شاء الله باش نديروا الالوان ديالنا والطريقه اللي غادي نخدموا بها في التطبيق ديال الالوان في فيديو في جزء ثاني ان شاء الله، باش ما نطولش عليكم. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. ما تنساوش تفعلوا زر الجرس البنات باش اون فوا يتحط الجزء الثاني تكونوا اول من توصلوا النوتيفيكاسيون. كنتسنى منكم اللايك ديالكم، وكنتسنى منكم الكومونتير ديالكم. ولا استفدتوا شي حاجه في هذا الفيديو او الا خديتوا واحد المعلومه ما كنتوش عارفينها، نتمنى انكم تقولوها لي في لي كومونتير ديالكم. فاستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. سكتوا نتوما.